وتفشل. اخذت خالتي اريد اوخرها عنها، ما احسن غير ام حسن جرتني جر من زندي تملخ بيدها، عطت ايدج. دفعت ايدها بقوة قوة وانا ارجف، صاحت بية: وخري عني بت القندرة. هي حجت هجي وجان انا الجتف. لا عيني تتجاوزين، صارلج ساعة وتغلطين، لو مو كد امي هم هين ادوسن ببطنج، تفهمين لو لا؟ ويلا برا، اخذي بناتج الساقطات وبرا. ما احس غير جرتني من شعري وانا اعيط وخالتي تجر بية قوة، فكتني من ايدها، وقفت كدامي وانا فقدت انهاريت، عضتني وبناتها وياها، وبس انا وخالتي بهالصوت كله محد. جا تخبلت، اريد اعيط بعلو صوتي وخالتي ما تقبل، موتتني. ام حسن: تذبون بلاياكم على ابني، لو تصير بنت ملوك ما الفيها البيتي. وزينب وخواتها وخوات خالتي كلهم بصفها يتمشون ويغلطون وياها، وصار صياح بيت خالتي وبينهم. خالتي انتهت، بس انا وياها وكله ويا ام حسن. تخبلت انا، شفتها قعدت بالقاع وايدها على خدها. ركضت بسرعة للغرفة الثانية واتصلت برمح، جاوبني ببرود: جا حبيبي اهدئي. رمح موتونا، لحقنا. نزل ركض وانا رجلي معدتني من الرجف، متت انهاريت، وحنين ماكو. فات رمح اثناء نزلتي، رفع راسه ودحك بيه وضرغام وراه، وانا ميتة بجي. هو يمشي ويذبها بالغترة ويشدها بيده، وبعدها تغلط وصوتها يعلعل هي وخواتها وبناتها، وخالتي ساكتة بس تسمع، قلبي تملخ عليها. صاح صيحة هزت البيت هز: وينها التحجي؟ وينها ام حسن؟ ركضت بسرعة وصرت وراه وضرغام يبتسم، حجى: شوفي مرت العم، شوف الذيب شيسوي. فات هو وهن تراجعن. ام حسن: لبسن نطلع. تحجي ووجهها احمر دم وقلبها محترق وصوتها رايح. رمح جر زينب من حجابها وام حسن تخبلت، شلون تلزم بنتي ويعت بيها. عت دفع ايدها وزينب تصرخ، ضربها راجدي، حسيت جلدها انسلخ وصام بيهم. حرام بالحرام واللي خلق السبع السماوات، اذا ما ربيتكم وحدة وحدة فلا يبقالي شارب. وشمرها بالقاع ورجع شالها واخذها سحلها سحل من شعرها وهي تصرخ، ويردون يفكونها من بين ايده ما يقدرون. وقفت ام حسن قدامه ورفع حجابها وتشيل بشعرها وتصيح: بناتي، بنتي، وتعيط: الله ياخذك ويكفينا منك. حط ايده على وجهها ودفعها: مو الله ليحرق عرجكم واطمن عاركم. دفع زينب بالاستقبال وصاح بضرغام: نعلان وينه؟ ضرغام ما يقبل يجي. صاح بصوته عليه ومحترق قلبه، ولازم زينب وواقفين كنا بالاستقبال، ما حد يقدر يتدخل، وهي تتوسل بيه بس يفكها. انخلست وام حسن صارت صفرة وما حد يعرف رمح على شنو ناوي. يتوسلون بيه بس اهدأ، وهو ما كان يسمع، ولكن احد محتقن دمه، وجهه دم. خابر: تعال انت وابوك لا انعن والديك ابن القندرة. صاح بي: اغلط واكسر راسك، تعال دقايق، اذا ما تجي اسويها عشاية ومحمد، اخلي فضيحتكم ما يلبس عليها ثوب. وسد الخط ويضحك بالكل وهن يتوسلن. صاح بالكل: حرف ما اريد، وفنها اللي تلبس عبايتها وتطلع بالنعال وعلي راسها، وافتك واللي تفك حلقها ويا امي احط رجلي بحلقها، نعالها تاج على راسشن كلشن. محتقن دمه، ورمح من يعصب عنده عرق بقصته، بس لو يعصب يتنفس، لو يعصب يبرز، معناه واصل مرحلة فاقد من الأعصاب. ضرغام: عمي حسن جاي بالطريق. دحك بأم حسن: هلا مرحبا. أم حسن: شتريد تسوي رمح؟ رمح: مو شغلك، يجيك الصافي. صار هدوء ورمح ينتظر هرجنا، يبعد كل شوي يشوفه وين وصل، لحد ما اجى ضرغام قال: حسن وابوه اجوي. وفاتوا للديوانية، جاب زينب من شعرها ودفرها بالديوانية. وقفوا كلهم رادوا يحجون، وحسن هجم على رمح دفعه من صدره: حرف ما اريد منك. يحجون يردون يفهمون شي اشبيه، صاح بيهم وصوته صار فوق صوت الكل: انا محشم كل شارب بيكم، وكل رجال بيكم اخو خيته، وعمي ابو حسن انت على عيني وعلى راسي. رايكم هنا بكم كلمة ومن بعد اذنكم. صاحت ام حسن: كلنا. ومد ايده وعلينا. الضربو ضربوها شاربكم يرضاها انا بقد امه يكتلني. وقعدت بالقاع تجر بشعرها، ورمح ما مهتم. وحسن من شاف امه واخته فقد، هجم على رمح، ورمح لزمه ودفعه وصاح بيه، ما باقي غير ذرة من الخوة. حسن صاح بيه وابو حسن قاضبه: خليت بيها خوة انت؟ رمح، اسمع وتالي احكم، غير هالحكي ما عندي، وبعد ما عندي شي وياك. لا تخلي رجلك تعتب باب بيتي، ابوك رجال فقير ما يستاهل. حكى ابو حسن بصوت تعبان: احكي بويه، احكي وانا بظهرك. زينب ما مسوية شي، انا مظلومة، حرام عليكم، حوبتي ما تتعداكم، الله لا ينطيكم العافية. ام حسن تباوع عليها وتبكي، وانا انقهرت عليهم. صاح بيهم رمح: حلقك لا تفكينه. فتح اللابتوب: هاك عمي، هذا ابسط دليل يمي، اذا ما تقتنع وراك الف دليل. ام حسن وزينب وحدة تضحك بالثانية وعيونهم نطت، وام حسن شفايفها تتراجع. فتح الصوت وطلعت مكالمة صوتية، وكان يطلع صوت زينب تحكي ويا ولد وتضحك ضحك فضيح وتحاكي كلام يهز البدن نحن المتزوجين ما نحكي. ابو حسن قعد بالقاع، وحسن تجمد بمكانه، وزينب تريد تشرد وتتوسل برمح اتركني. اخر شي سدت صوت، ومن سوت حركة بصوتها كزبرت جلدي. حكى رمح: زحمة ومحمد، زحمة من ابوك. رجع شغل المكالمة الثانية، تقول بيها: دزيت لك صور بس اريد تركبهن على هذا الوجه، انا عارفك هكر درجة اولى، وهاي مو اول مرة نشتغل سوا. الولد ابسط شي عنده، اذا عندك صورة حفلة وعرس جيبيهن، عندي قناة على اليوتيوب انشر بيهن اعراس وحفلات خاصة. وضحك: اي عندي، اخوي اتزوج، هذا بس هذا ضابط خاف يلزمك، بس ما عندي صور زوجته، بس اخته ترقص بالقوة صورتها بالحنة مال اخوها. لا تخافين ما انصاد، او انا حتى حفلة ضابط ناشرهن، وهم بس يهددون ما حد يفك حلقة لحد ما اسحب فلوس منهم، يلا امسح وانا المستفاد. بيها تفاعل قوي، الفيديو الواحد يصعد مليون اقل شي. حلوة. غير صوته، انا حسيت الرجفة نهتني، بس هذا بي مقابل، والمقابل قوي. انا انسان ما انطي ببلاش، وش قد ما ونسيني ما اريد تفاعل الفيديو اسوي له ترويج برصيد. مو تدلل، ايش عندي غيرك حياتي؟ سد الصوت ورجع فتح الصور. حسن، هذا جهازك؟ حسن ما جاوب، وابو حسن يون، ما نسمع غير نات والنات يون بيها، ايده على راسه. طلع الصور، محادثات مصورة وصوتيات. قال: هاي المحادثات الصحيحة، وهاي البصمات الصحيحة، وهاي المفبركات، تقدرون تتأكدون. فتح البصمات وقال: هذا تليفون حنين، وهاي البصمات ويا سحر بنت عمي. ابو حسن: وبنتي الغبية صدقت بيهن، ومسويات جروبات وبنات وبناتهن يسولفن وكل شي يحجن، حالهن حال البقية. سحر: هاي مو انا، وانا وحنين صديق. سحر: هاي مو انا، انا وحنين صديقات، روح اسألها، انا وياها نحكي بس مكالمات، وهنا تغلد فيديو على اليوتيوب والله. رمح: جيبي تليفونك. انطيته التليفون والكل ساكت يضحك. شي يصير؟ فتح الجهاز وشاف المحادثات: منو يستخدم تليفونك؟ انا وخواتي كنا نفس الجهاز. ضحك على زينب: عاشت ايدك، خوش تفكرين، چاش قد. فتح البصمات اللي بجهاز سحر، نفسهن. رمح: بصمات الواتساب من يتحولن للتلي نزلن كصوتية، والمحادثات ارسلوها الي، والصور والفيديوهات والبصمات هن من الواتساب، والواتساب هاي قدامكم صور الشاشة نفسها الموجودة بجهاز سحر. جاب اذن زينب قوي وهي تقضب ايده متوجعة، وصاح بها نفسها مرة ثانية: غيرها حتى لا تنكشفين بسرعة. زينب: لو صدق انا كان ما طالعة بالفيديو على اليوتيوب، انت مفبرك هذا الصوت، حرام عليك تتبلى علي. رمح اضحك: وش دراك الفيديو منشور على اليوتيوب؟ زينب: انت قلت. رمح: بعدني كل شي ما حكيت. اضحك: تابعي. الكل سكت، كل ما يحجون رمح يسكتهم. رجع ضغط على فيديو، فتح فيديو حنين ترقص، بس الفيديو مدته 5 دقائق وما طالع هواي من وجهه، بس المشاهدات 50. رمح: بالمكالمة قايلة انشر فيديو ورا فيديو، تحبون نكمل لو مليتوا من الفيلم؟ عندنا. بعد هواي سوالف، كلش هواي. رفعت عيني على حسن ودحكو حينفجر، ما نحس غير بعد رمح وجر زينب من شعرها وشالها وركعها بالحايط بكل قوته، فوق كل قوته. حسيت الحايط اهتز من ركضوا عليه وهو نام عليها، وكل راشدي يضربها بي تشهق شهق موتها تموت، ويحكي ويصيح ويفشر. فقد يردون يفكونها من ايده ما يقدرون. وابو حسن دنق راسه ظل يبكي، موتني قهر. وضرغام يريد يلزم حسن ما يقدر. اخر شي فقد فرفح، ظل يدق على راسه ويصيح ربي. سمعت وراي صوت شهقة حنين وهي عيونها على رمح، ورمح واقف بكل ثقة يشد القترة ويمسح بشواربه ويدحك بينه، وأنا كن روحي ترف رف عليه مفتجرة مفتخرة. شد القترة آخر شي وصاح بيهم: ما عاش ولا راح اللي يعيش، راح يعيش. اللي يجيب معدلنا بالباطل ينقص لسانه، واللي يجيب اسم حرم ابو ذيبة على لسانه ومحمد يصير شق حلوق، وكلمة ابو ذيبة ما تتثنى معلوم. وكل وحدة بي كان تسمع الحكاية وتوصلها حنين اشرف من الشرف، واللي تجيب سيرتها بالموزين قص رقبتها على ايدي يصير ارتكبت بها القاضية وأجرم بيها خوش. قام حسن وقف وهو يضحك بحنين، تفل على زينب صايرة جنازة مدمية دماية، جرها من شعرها وبالنص وراح جر حنين وحطها قبال زينب وصاح بزينب: بوسي رجليها. ام حسن صاحت بي: لا والله تاكل نعل، اقضب عليك اقضب عليك اليوم الدين يا حسن. جرت زينب وشكت زيجها، هو سحب زينب من شعرها يعت بيها ويصيح: بوسي رجليها. حنين تدحك رمح وترجف، ورمح اندار علي وانا موتت روحي من البكي. طبق حواجبه وابتسم لي واشر لي هش، ابتسمت لا اراديا. صاح حسن بصوت اعلى: بوسي رجليها لا بالقرآن اليوم انقع ايدي بدمك. زينب ظلت تبكي، صوتها راح منتهي. حسن دفع راسها على رجل حنين بالقاع، وحنين ركضت الحضن رمح، هو عيونه راحت عليها ونزلت دمعته يدحك بأسف منهار. رمح حضن حنين وباس راسه: حسن، حقك علي ابو فهد وحق حنين بهالرقبة. سحبها من شعرها وطلعوا، وام حسن تصرخ وتدعي: الله ياخذك، الله ينتقم منك، وعساك بالموت كون تطلع من هالبيت جنازة، الله يحرق قلبك بالعزيز قلبك. ما خليت حكاية تعتب عليها لحد ما رمح صاح بيها: طلعي برا وحسك ما اسمعه، ولا تخليني اقلب الدنيا على راسك برا. دفعها ابو حسن ويعتذر من رمح ويبوس راسه وراس حنين، ورجال كبره حتى بكي ظل يبكي من وراهم، موتتني قهر. طلعوا كلهم اهل حسن وبقن البقية بنات خالاته، سوى نفسهن لا من سمع ولا من درى وما عليهن بشي. رحت الرمح حضنته، وخالتي قاعدة مادة رجليها، دحكت بينا وهزت راسها، ورمح حضني وحضن حنين وباس راسنا. قلت لك اخذ حقك مربع، بس لا تعيديها، تأدبي. حنين: كفيت ووفيت، الله لا يحرمني منك. دحك بيه وعض شفته وعيونه على شفايفي مغندبة وعيوني تجري: ولا منك. نزل ايده على خصري يحرك بأطراف أصابع ايده بظهري، همست: مو وقته. بعد ايده وضحكت. رجع جرني إلو باسني بخدي قدام الكل: أموت عليك أنا. نشف دمي من الخجل. طلعوا كلهم ورجعوا للمطبخ وأنا متت بدمي رمح. حنين باست صدره وراحت، حسيت ماي بارد ونزل على قلبي كلش. أذونا ولا حشموا خالتي ولا احترمونا بيتنا ويفشلون علينا. احتاريت كلش. فات ضرغام وانا قاعدة ولازمة ايد خالتي خايفة عليها. ها عمي، اخباركم؟ خابر وعزمهم كلهم، حتى جماعتكم عزموهم، وروح اخذ سيارتي هم واذا تريد، يلا بساع، وهسه ابو زينب يجي يطهر فهد. ضرغام: صار عمي. والله للوحدة امتلأ البيت ناس، خالات رمح ما عليهم بس يشتغلون، والتموا البنات نسوان حمواتي حمواني، وضحك وسوالف، انقلب البيت 1000%. ورمح حذرهم اللي يحكي مصيره مصير زينب، ما قبل اخوانه يعرفون تكبر السالفة، لان اخوان رمح ايديهم بيد العشاير، ورمح مرات توصل للعشاير. صعدت فوق للمخزن، خالتي رادت سلات. نخلي بيهن الخضرة وجايسة ملح وچاسة ملح. انا صعدت ركض، ما احس غير ايد انمدت وسحبتني. اعرفه وعرف عطره، باسني بوسة عميقة ذوبت كل جزء بيه وهمس: اشهقج يا عرج عيني. رمح. اش.